السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو اللي كامل استنيتوه، على بالي بلي طولت عليكم، سامحوني. الفيديو راح يكون معمر بالطاقه الايجابيه والتحفيز، فاذا مازال ما درتيش شغل نتاع المطبخ نتاعك بعد، ولا راكي حابه ديري تغييرات في المطبخ نتاعك، ولا راكي حابه تهزي افكار، هذا الفيديو ليك. بقاي معايا، النتيجه راح تصدمك في الاخير. كيما راكم تشوفوا فيا، راني في محل لي يبيعوا لي بانتور اي تو، باش نخير اون كولور اللي تغطي لي لا فايونس ديالي. وكامل عجبتكم الفكره كي قلتها لكم في اخر فيديو ليا، وحبيت نقول لكم بلي كاين نوعان من الصبيغه اللي تخبي لكم الفايونس. النوع الاول اللي هو يغطي لك الفايونس تاعك، ولكن يغلي لك لا تراس نتاع الفايونس. كيما راكم تشوفوا هنايا على اليمين لا كانت باج لا فايونس، ابري داروا لها ولات غريز، مي هذوك لي تراس نتاعها راكم تشوفوا كيفاش مازالوا قاعدين. هنايا داروها ابيض. وكاين النوع الثاني، شوفوا كيفاش كانت لا فايونس، داروا لا بروميير كوش، لا دوزيام كوش، ابري لا تروازيام باش تخرج لكم لا كولور اللي راكم حابينها. دونك هما داروا الغوز، تقدروا ديروا اي نوع تاع اي لون حبيتوه، ولكن يخبي لكم كامل لي تراس اللي كاينين. دونك عندكم 3 كوش، ونورمالمون على حسب علمي هذا اغلى من النوع الاول. لكن النوع الاول يجي كيما انا لا فايونس تاعي فيولي، لازم تفهموني مليح مليح دوكا يا البنات. كيما انا لا فايونس تاعي فيولي، قالوا لي ما تقدريش تغطيها باسكو خيات لا كولور باج، قالوا لي ما تقدريش تغطيها ديريكتومون بالباج، دونك لازم عليا ندير قبل لا كولور غريز. دونك واش درت؟ شريت 2 كيلو نتاع لا كولور غريز باش نخبي بها الموف ولا الفيولي باسكو عندي برك النص، وشريت 5 كيلو تاع الباج باش يغطي لي كامل الفايونس تاع الكوزينه. انا لو كان جات لا كوزينه تاعي كامل بيضاء، ولا جات غوز كلير، ولا ان كولور كلير، نشري غير الباج. ولكن مادام عندي الفيولي، دونك لازم نغطيها قبل بالغري، ابري نزيد ندير الباج. كل ما تكون لا كولور فاتحه كل ما تكون ارخص، كل ما تكون غامقه تكون اغلى. انا شريت 5 كيلو من لا كولور باج، كيلو يدير 200 ألف، أنا شريت 5 سكيفي خلصتها مليون. أما لا غريز دير 230 ألف، شريت 2 كيلو سقمت لي 460 ألف، دونك لو تو خلصتو 1,460,000. هنايا بعد ما غسلت ونقيت لا فايونس تاعي تري تري بيان كيما شفتو في لا فيديو اللي فاتت، درنا لا بروميير اي لا دوزيام. دونك هنايا كاين 2 كوش تاع لا كولور غريز باه نغطيو هذاك الفيولي هذاك. و لو دوزيام جور ان شاء الله راح نديرو لا كولور باج، وكيف كيف راح نديرو 2 كوش باه تولي كامل كولور وحده. ودوك تشوفوا النتيجه. هاي ليك لو دوزيام جور درنا 2 كوش نتاع لا باج، والحمد لله يعني كفاتني 5 كيلو، كانت يعني دارت لي 2 كوش كامل. وشفتوا يعني انا لا فايونس تاعي جايه من تحت حتى الفوق، ما عنديش كامل حيط نورمال في الكوزينه فريمون، يعني تاكل اللي عندها غير شويه دونك تستعمل كيلو 2 كيلو وتكفي يعني بالكثير. وشنو هنايا عجبتني الخدمه تاع لو بانتر، يعني خدمها بكل احترافيه، بزاف بزاف عجبتني خدمته. وطبعا كان اختيار موفق في نوعية صبيغة، وكذلك في اللون اللي أنا خيرته. حبيت أن باج باش يعطي لي الإضاءة في التصوير، أنا كي نصور وباه تبان الكوزينة نقية، وفعلا يعني خرجت أحسن من اللي توقعتها صراحة. جات بزاف بزاف شابة، والتليفون ما عطلهاش حقها، راهي تبان شابة ولكن في الحقيقة تبان أحسن. ولكن نصيحة لكم، أنا لهنا لاني ما كنتش نفهم في عالم صبيغات وكاع، كي رحت باش نشري قالوا لي كاين مات بريونت اي سيمي بريونت، انا جبت سيمي بريونت. وانا ننصحكم الا درتو للكوزينه ولا للكولوار ديروا بريونت باش تبري اكثر. دوك راهي تبري بصح ماشي لهذيك الدرجه، حتى درتها باش فهمت واش كانت تقول لي العامله تما في المحل. انا يعني قالت لي الى الكوزينه مدام دي بريونت، وانا ما سمعت لهاش رحت جبت لا سيمي بريونت، ما حبيتهاش تبري بزاف، مي ندمت في هذه النقطه. دونك الا راكم حابين ديروا للكوزينه تاعكم ولا للدوش ولا للكولوار تما راكم حابين تغسلوها بكل سهوله للتنظيف وحتى تعطي منظر شباب تجي لامعه، اشروا لا بريونت كامل فيهم، لانه هاد الاماكن فيهم الرطوبه ولا نسبه الرطوبه عاليه جدا. دونك الي بريفيرابل تدو لا بريونت. حتى يعني في لا بينتور نورمال توجور ديروا بريونت ولا ساتيني. فوالا.
والنصائح اللي نقدر نعطيها لكم على هاد الصبيغه، الاولى لازم تغسلوا كامل لافايونس تاعكم قبل ما تابليكيوها، وكي تابليكيوها لازم اقل شيء اسبوع ما تقربوش كامل منها. جو دير ما تغسلوهاش، ما تحكوهاش، ما حتى حاجه، اقل شيء اسبوع باه تنشف مليح مليح، ومن بعد ديري واش حبيتي. ونسيت ما قلت لكمش باللي صبغنا تانيك لو بلافون، ولكن ما كاش بزاف فرق بين قبل وبعد، لانه لا كولور درناها بلونش كيما اللي كانت من قبل. ودوك بعد ما نشف كلش دوكا راح نجو باش نديرو هذاك لو ميناج الكبير. ما تخلعيش سيداتي، راح تشوفي الكارثه. وي راني سامحه في كوزينتي عندي واحد 3 شهور وانا ندير هذاك الشغل الخفيف، ومنين يشوف احمد خليت كامل هادو بون هادو طاحوا لي كي كنت باسكو نحيت. ما تخلعوش، ما تقولوش بلي راني عايشه هكذا، لا لا ماشي ا سو بوين، مي صح يعني حقيقه. كنت سامحه في الكوزينه تاعي باسكو على بالي بلي راح يجي الوقت وين ندير هاد التغييرات، كان على بالي. دونك كنت ندير برك الماعن، نغسل الفريجيدار، نسيق بالكثير لا بلاك تاعي والفوغ، تما هادو اللي نستعملهم تاع كل يوم. مي هادو من الرفوف كنت سامحه فيهم باش ما نكذبش، ولا هنا ما باش واش طاح لي، سورتو في الايام اللي كنت نصوم فيهم وكنا مع الصبيغه، يعني كنت نطيب، كنت مزروبه، كنت في حاله. دونك اعذروني على الكركبه اللي راكم تشوفوا فيها، ولكن صدقوني راحه نفسيه بعد ما كملت كامل لو ميناج. وعلى بالي بلي تحبوا تشوفوا هذا النوع تاع الفيديوهات، يطلع لكم المورال وتحسوا بالراحه النفسيه. انا تاني كنحب نشوف هذا النوع تاع الفيديوهات، سورتو قبل ما نرقد. جادور قبل ما نرقد نحط فيديو تاع هذوك ديار يكونوا مسخين ويجيبوا هذيك شركه تاع التنظيف ويديروا لهم كامل ميناج. نرقد وانا مرتاحه نفسيا. سبحان الله، قلت لكم برك المراه تتزوج يتغيروا كامل، التفكير تاعها كامل يتغير، كل شيء يتغير فيها. دونك كيما راكم تشوفوا غسلت. كان معايا صديق الدرب فورس اكسبريس اللي ما نسمحش فيه، يعني منتوج جزائري اللي نحترمه ونحييه بهذه المناسبه، والله غير سلاك الحاصلين. ديريه وين تحبي فورس اكسبريس، ليسونسيال تلبسي ليكم. ولا هنا باش ندير المبل نتاعي، عبالكم الخلطه تاعي المسخون بيكربونات تاع الصوديوم وتاني الخل، ونرش كامل في المبل نتاعي باش يقعد يبريي. هذه نديرها من برا. مي فورس اكسبريس قلت لكم وين عندكم السبك ديروه وما تحكوا ما والو، غير تمسحوا. والكارثه رقم 2 هي هذه، فوالا راكم تشوفوا لي برودوي كامل مبرزعين، الحاله كانت في حاله. دونك راح نخدموها كيف لهنا. كل خطره نقول نحط هذاك الالومنيوم اشاك فوا وننسى. خليت وسمحت فيها، وكما قلت لكم على بالي بلي تغييرات راح نديرهم، تما سمحت في حالتي باش ما نكذبوش. فهمتوني كيفاش؟ لما تعرفي باللي راح يجي هذاك النهار وين ديري تغيرات وحديري ميناج كبير، دونك تسمحي تقولي حتى هذا يجي الوقت باش ندير هذاك لو ميناج. باسكو لو كنت ديريه قبل التغييرات اوبليجي عليك ديري بعد التغييرات، دونك راح تتعبي روحك بوريان. دونك تعرفوا شعاري وليتو كامل تعرفوه، صحتك اهم من كل حاجه. دونك معليش سمحت في حالتي 2 موا ودمي ولا 3 موا، مي في الاخير يعني تعبت بزاف، ما نكذبش عليكم الكوزينه هذه تعبتني. مي الحمد لله كي نشوفها دوكا هكذا ونشوف النتيجه، يعني الحمد لله عجبتني بزاف وبهرتني وصدمتني في نفس الوقت. دونك نقول الحمد لله يا ربي، هذاك التعب ما راحش هكذاك برك. ولهنا كملت الميناج تاعي. كنت راح نحط لكم موسيقى، دوكا سكت شويه قلت نحط لكم موسيقى، ولكن كامل قلتوا لي علاش حطيتي لنا الموسيقى في هذاك الفيديو تاع الميناج. كامل ما عجبكمش الحال، قلتوا لي علاش ما هضرتيش، نحبوا تهضري معنا. الوغ دوكا نصدع لكم شويه راسكم. هنايا كنت حابه نحي هذيك لا بانتور اللي طاحت، شيت واحد لو برودوي صح هو شباب ينحي السيما ينحي كلش، غير لا بانتور اللي ما ينحيهاش. هنا زعما قلت لكم بيان عجبني، غير سيت هذه حكيت يعني خرج قلبي باش تنحات. دونك حقيقه ما قدرتش نكمل بها كامل الكوزينه، وكملت التسياق نتاعي بطريقه عاديه. وهذوك لي طاش خليتهم حتى يجي الزوج ويجيب معاه لو ديليون باه نحي كامل لي تراس نتاع لا بانتور بلا ما ندير يعني جهد. دوك تشوفوا كيفاش يتنحاو، يعني ماشي كامل غالي، رخيص وقيله يدير 5000 ولا 10000 في القرعه، ودرت نص قرعه نحت لي كامل لا بانتور اللي كانت في الارض. هداوي راني معاكم ينحي بكل سهوله لي تراس ولا لي طاش نتاع لا بانتور.
ماشي كيما هذاك لو برودوي. على كل حال هذاك سي ان ديترجون، ماشي المهنه تاعو انه ينحي لا بينتور. ولا هنا كنت نغسل هاد الخزانه من الفوق. ودوك راح نعطي لكم استوس اللي راني نديرها. بون هنا كنت مغبره باسكو كي كنا ندير لا بينتور لمده اسبوع والباب والطاقه كانوا مفتوحين، دونك دخل كامل الغبار. مي انا عاده ندير اون توال سيري هكذا قديمه ولا بابي ولا جرنان ولا اي حاجه حطيها من الفوق باه تحمي الخزانه تاعك اولا من الغبار وثانيا من الزيوتات وكاع من السبك، سورتو الا كان عندك الخزانه قريبه بزاف لا كوزينيير تاعك. دونك حطي فوقها اي حاجه تحمي لك ولا بلاستيك ولا اي حاجه ولا ساشي، المهم احميها حتى واحد ما يشوف من الفوق واش كاين. المهم احمي خزانتك. ولا هنا جمعت جميع حاجة ما نسحقهاش ولا شريتها وجامي استعملتها وكلاتها الخزانة. الوغ على بالي بلي كاين ناس بأمس الحاجة لهاد المعن اللي انا بالنسبة ليا داروا لي برك الكركبة في الكوزينة ديالي. دونك نصيحتي ليكم الا راكم حابين كوزينتكم تكون نقية وماشي مكركبة، صدقوا هادوك الماعن هادوك المرامط القدم هادوك اللي ما تسحقوهمش كامل، راكم غير تشوفوا فيهم ويشوفوا فيكم. كاين ناس بامس الحاجه ليهم صدقوني، سورتو في هاد الايام المباركه تصدقوها على بالك واش معناتها راكم ديتوا اجر بزاف كبير عند ربي سبحانه، وراكم فاجيتوا على عيله في نفس الوقت انتي تنحي هذيك الكركبه من الكوزينه تاعكم. ما عندها حتى معنى يكون عندك 10 مقلات وانت راكي تستعملي غير زوج ولا ثلاثة، ولا يكون عندك 8 ولا 6 طاوات وانت راكي تستعملي زوج، غيرك ما لقاش هذيك الطاوة ولا هذيك الطنجرة. صدقوني صدقوا. وانا نصيحتي لكم وقلتها من قبل يمكن في احدى الفيديوهات نتاعي السابقة، انه الاقربون اولى بالمعروف. دونك قبل ما تمدي اي حاجه شوفي في غيلتك انتي هل من واحد محتاج ولا مخصوص، وإلا ما لقيتيش شوفي لعيلة الزوج نتاعك، وإلا ما لقيتيش شوفي جيرانك والمحيطين بك، بعدها شوفي الغريب. دونك في هذه الامور ما نحبش يعني الصدقه ما لازمش نهضروا ولازمش نشهروا، ولكن مثل هذه الامور لازم نديروا توعيه ولازم نفكروا الناس باش يديروا هاد الاشياء. على بالي باللي كاين بزاف منكم اللي يحشموا يصدقوا حاجه قديمه كي تكون قديمه فريمون بزاف، يقول لك لا لا دوكا هذاك الانسان يشوف بلي يعني حقرته ولا ما على باليش حقرته بالعين ولا ذليته ولا. صدقوني والله غير ما هكذاك، برك برك يعني خيروا الانسان المناسب باش تصدقوا له. الشخص المناسب قصدي الشخص المحتاج. انت تحقري حاجتك هذيك تقولي راهي قديمه راهي مزنجره وغيرك مسكين راهو يتمناها حرفيا. دونك تصدقوا واجركم على الله سبحانه وتعالى. ولا هنا الغدوة من داك كنا نركبوا في هاد الورق ولا لو ستيكر اديزيف نتاع المطبخ. وبعد لحظات راح نعطيكم كامل المعلومات على منين شريت وكيفاش وكذا. من المهم في الاول جانا اول مرة يركب الزوج هاد الورق وانا تانيك اول مرة ولا في حياتي شفته. دونك في الاول كنا خايفين عم بتلنا يعني حاجه كومبليكي ولا حاجه وعره، ولكن تم يعني درناه وخرج بزاف بزاف شباب، واكيد خرج على لا بينتور اللي درتها. عنصر الخشب ما كنتش كامل راح نحطه في المطبخ تاعي، ما كانتش كامل هذه هي الخطه نتاعي، ولكن بعد ما شفت الطاوله والخزانه اللي راح تشوفوها بعد لحظات هنا قررت اني ندخل عنصر الخشب وندير هذاك لو ستيل الرائج لو ستيل بويم. ولا هنا عجبتني بزاف هذه الفكره فحبيت نشاركها معكم. عندي دي كادر حبيت نديرهم ولكن ما حبيتش نثقب الحيط نتاعي، دونك لقيت هاد لو سكوتش ولا هاد لاكول دوبل فاس اللي ديروها كيما انا راني ندير، يعني تندار بكل سهوله وتلصق بكل سهوله وفريمون تلصق يعني في الحيط ما تطيحش كامل، ترفد حتى ل 50 كيلو وقيله جو كرو. يعني حاجه فريمون عمليه براتيك وبزاف بزاف راح تساعدكم في حياتكم اليوميه. ودوك لحقنا للمرحله الاخيره
وهي المرحلة المفضلة عندي انه نديكوري ولا نزينوا الحالة ولا نرجعوا الاشياء لبلايصهم. كما خبرتكم مقبل انه عنصر الخشب ما كنتش كامل دايره في راسي اني نديرو. في الاول رسمت رسمه في راسي وقلت انه راح ندير المطبخ عصري، ولكن كل شيء تبدل بعد ما شفت الخزانه اللي فيها الخشب وشفت الطاوله نتاعي. دونك ديريكتومون تبدلوا كامل الافكار نتاعي وحبيت ندير هاد لو ستيل اللي بالنسبه ليا هو ستيل المناسب للمطابخ الصغار. اما المطبخ العصري ولا لا كويزين مودرن تحب تكون واسعه واسعه، على خاطر ما تحب حتى حاجه فوق البوتاجي، ما تحب حتى حاجه فوق لو بلان دو ترافاي، كلش في الخزاين. دونك دو بريفيرونس تكون كبيره باش نقدروا نديروها مودرن. سينو هذا هو لو ستيل الرائج اللي كامل راهم يديروه، لانه معظم منا كامل مطابخنا راهم صغار، خاصه اللي ساكنين في العمارات. هاي ليك لا طابل ديالي، ولا هنا كنت نمسح فيها باه نحط عليها واحد المنتوج اللي متاكده انه راح يعجبكم كيما انا عجبني. كامل ما نحبوش نحطوا لا ناب تاع القماش فوق الطاولات نتاعنا باسكو تتوسخ بسرعه وماشي ابدا عمليه، ولا طوال سيري ماشي دائما دي شابه. احيانا الطاوله تاعنا بلا والو دي شابه اكثر كيما الطاوله تاعي اللي راكم تشوفوا فيها دوكا. دونك هذا المفرش الشفاف المصنوع من البي في سي راح يحمي لكم الطاولات نتاعكم بلا ما يمس جمال الطاوله، بالعكس يعطي لها حمايه ولا معان. منتوج عملي بزاف ضد كل انواع البقع وقابل للغسل بالماء ولو جافيل. والحاجه المليحه فيه انه مقاوم للحراره، يعني ما يصرالو والو اذا حطيتوا عليه حاجه سخونه. دونك لطلب هذا المفرش اني خليت لكم الرقم ونخلي لكم تاني الصفحه تاع لاتافاستور انستغرام وفيسبوك. شوفوا شحال جا شباب وجا يلمع خير من الطاوله نتاعي. السمك تاعو هو 0.8 ملم، يعني ما لحقش 1 سنتيمتر. بزاف بزاف شباب البنات والله ما تندموا عليه، هذا سي ان تري تري بون بلان. ولا تافاستور هما نفسهم اللي بعثوا لي هاد الورق اللي راهو يهدر وحده. هاد الورق اللي سهل بزاف التركيب نتاعو وعندهم اشكال وانواع، وخاصه السعر تاعهم بزاف بزاف شباب. يدير 280 الف للرولو، الرولو فيه 2 مترات ونص، واذا شريتوا اكثر من رولو راح يحسب لكم للرولو 250 الف. وكاين توصيل ل 58 ولايه، سواء للبابي هذاك لو بابي هذا ولا للمفرش هذاك الشفاف. اكثر شيء عجبني في لاتافاستور هي المعامله نتاعهم، يعني اسم على مسمى. لطافه، هما بزاف لطفاء مع الزبائن نتاعهم. وهاد لو بابي اللي راني حكمته في يدي كنت شريته من عندهم، عندي 3 شهور. حبيت ندير تغيير، زعما ندير هاد الورق. بعدها غيرت الراي نتاعي، وهو اللي راح تربحوا وحده فيكم دوكا. هاد الورق فيه 4 مترات يا البنات. دونك اللي حابه تربح هاد الورق ونبعثه لها قبل رمضان ان شاء الله بحول الله لاي ولايه تكون فيها، دونك ما عليها الا دير تعليق عادي، ماشي زعما تقولي اشارك ولا حاجه. دير اي تعليق ولا 2 ولا 3 ولا 4 انت والحظ نتاعك. بعدها انا راح ندير سحب على المباشر، يعني راح تشوفوا كل حاجه بعينيكم، وراح نبعثوا ان شاء الله بحول الله قبل رمضان. دونك بحظ موفق للجميع، واللي ما ربحتش نقولها عيطي اللطافه ودوموندي واش حبيتي. وهذا اللي راح نهديه الوحده فيكم جاي افضل من اللي انا دايراته في النوعيه تاعو، وجاي اغلى. هذا راهو يدير 190 الف للمتر، على خاطر فيه ان كوش دو بروتيكسيون. هذا جاي من تركيا، هذا ما يحول ما يزول، هذا يقعد معك افي ما يتخسرش. هذاك تاني راني دايراته مليح، ولكن هذا افضل. دونك عندك دو شوا مدام. الا راكي حابه تشري كيما ديالي راهو يدير 280 الف للرولو، الرولو فيه 2 مترات ونص، واذا شريتي اكثر من رولو راح يخليه لك 250 الف. وهدايا راهو يدير 190 الف للمتر. جاي بزاف بزاف شباب يا البنات. دونك للطلب راح نخلي لكم كامل المعلومات الكافيه، ونزيد نحط لكم في اول تعليق مثبت وبصحتها اللي راح تربحوا.
بعد التغييرات اللي عملتهم ولا بحلتي الجديدة. نتمنى انه الذوق نتاعي نال اعجابكم، ودوك راح نعطيكم يعني شويه اسعار وافكار على المشتريات نتاعي. هذا الريدو اللي راكم تشوفوه شريته من بابا حسن، رحت خيرت القماش من محل الاقمشه معروفه بابا حسن في العاصمه انهم يبيعوا الاقمشه. دونك خيرت هذا اللون الباج وسامبل ويخرج على الكوزينه ديالي، راهو يدير 200 الف للمتر وانا شريت 2 مترات يعني تقامني بيه بالخياطه نتاعو 600 الف. الكادر هادوما راني نتسنى في السادس يكون صغير باش نديرو فوق هذاك، يعني مازال ما كملتش هادوما لي كادر. انا في الاول كنت جبتهم باش نحطهم في لاكوفي ستيشن تاعي، لانه الخزانه اللي كومونديناها في الاول ما كانتش هذه اللي راكم تشوفوا فيها، كانت خزانه واحده اخرى لاكوفي ستيشن كانت سيباري عليها، كنت راح نديرهم تما. المهم ما كتبتش درتهم في الحيط. وهذه تاع المواعن هذه شريتها من سوبيرات الاخوه بالقاسمي لي فخير بالقاسمي، دير 730 الف. يعني مازال ما كملتش كامل فيها بشكل نهائي، راني مزروبه باش نحط لكم النتيجه باسكو على بالي بلي راكم مزروبين باش تعرفوها. دونك بزاف مازال بزاف امور راح نديرهم في المستقبل ان شاء الله. كيما هذه البلاصه خصصتها ما على باليش الا راح نجيب لو لاف فيسيل ولا لا. دونك حبيت نشاوركم وقولوا لي في التعليقات اللي عندها آلة لغسل الصحون تقول لي رايها فيها، باسكو فريمون ما عرفتش. كاين اللي يقولوا مليحه وكاين اللي يقولوا ماشي مليحه، وانا رحت ودرت في الاسواق لقيتهم بزاف غاليين، غير 14 و 15 مناحه نهضر على حاجه مليحه 15 و 16 مليون. دونك فريمون راني ايزيتي. دونك عاونوني في هذا الامر الله يستركم. اما الطاوله جبتها ب 5 ملايين و500 ولا و600 حاجه كيما هكا. لقيتهم في القرية لما شريت الخزانه، ولكن انا شريتها من عند جاري، يعني منا مولد فايت يبيع المواعن يبيع هاد الصوالح، وريته لكم من قبل يعني في فيديو سابق شريت من عنده نصف تاع المواعن نتاوعي. اما الخزانه فشريتها من القليعه دير 3 ملايين و300، والتوصيل لولاد فايت قام لي 200 الف. دونك قامت لي كامل 3 ملايين ونص. ولا هنا صنيت حتى طاح الليل باش نقدر نصور لكم هاد الضوء ولا هاد اللاد اللي بزاف عجبني، قاعده نلعب فيه كيما دراري صغار. وانا اللي ركبته غنجقته كامل في التركيبه تاعو، مزروبه باش نوري لكم لانه بزاف عجبني صراحه، سورتو في رمضان ان شاء الله في السحور ان شاء الله. دونك لهنا عندكم جميع الالوان، اخضر ازرق ابيض احمر كامل لي كولور، وما همش يصوتيو هكا في الحقيقه. يعني الايفون ما باليش عنده هاد العفسه ماشي مليحه، انه كي يكون ضو قوي شغل هكا يولي صوتي، ما فهمتش علاه في الحقيقه ماهوش صوتي. المهم هذا للمتر يدير 38 الف، ولا كوموند هذه تاعو دير 95 الف. دونك رخيص بزاف، تقدري تشري 2 مترات 3 مترات وراكي فريتيها وديري واحد لامبيونس في كوزينتك بزاف شابه. وبمناسبه عيد المراه نقول لك كل عام وانت بخير يا العزيزه يا الحنينه، ربي يخليك تاج فوق الراس، ونلتقي في فيديو لاحق بحول الله. دمتم لي ودمت لكم، ودمنا في رعاية الله وحفظه. مع السلامة.